لو حضرتك من الناس اللي بتقدس الأشخاص وتقدس الأفكار وما عندكش أي استعداد إنك أنت تعمل حوار بناء نسمع فيه وجهة نظر حضرتك وحضرتك تسمع فيه وجهة نظرنا، يبقى حضرتك لست من الشريحة المستهدفة اللي ممكن الحقيقة إن هي تتفرج على حلقة النهاردة. هنتكلم النهاردة على حاجة ظهرت في السنين الأخيرة، وهنتكلم وهنوضح بعض المسائل اللي تخصها، لأن في ناس كتير النهاردة بتتكلم فيها، وفي ناس كتير بتلجأ ليها، وفي ناس كتير ما تعرفهاش وبتسأل عليها. حلقة النهاردة الحقيقة موجهة للجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد البنا، الأخصائي النفسي، ودي قناة محمد البنا لمناقشة ودراسة وعلاج المشكلات الفردية والجماعية النفسية والسلوكية في مجتمعنا العربي الكبير الجميل. أهلا بيكم. احنا هنتكلم النهاردة على الطاقة، وعشان يبقى عملت بس تسجيل لموقف محدد ومهم جدا ان انا اسجله. انا موقفي من المشاهير والمتحدثين والمتصالحين والمقتنعين والغير مقتنعين بعلم الطاقة، ومع احترامي للجميع هي وقفة حيادية. انا لا بنتقد شخص بعينه ولا موجه كلامي لشخص بعينه، ولكن أنا كلامي موجه لفكرة محددة ولمجموعة من السلوكيات اللي حابب إن احنا نفتح فيها حوار مفتوح. وأنا هعتبر النهاردة حلقتي هتكون في صورة أسئلة وأجوبة كنوع من أنواع الحوار للمهتمين بهذا الموضوع. وهتكون الأسئلة كالتالي: السؤال الأول، ما هو علم الطاقة؟ السؤال الثاني، من أين أتى علم الطاقة؟ السؤال الثالث، هل هو علم مزيف أم هو علم حقيقي؟ السؤال الرابع، هل هو أداة علاج؟ السؤال الخامس، هل هو فرع من فروع الصحة النفسية أو الطب النفسي؟ السؤال السادس، من هم المشتغلين بهذا التخصص وأين تعلموا هذا العلم؟ السؤال السابع، ما هو موقف الدين من هذا العلم؟ السؤال الثامن والأخير، هل في شيء اسمه العلاج بالوهم؟ حلقتنا النهاردة هنجاوب فيها على الأربع أسئلة الأولى، وإن شاء الله على وعد بإن إحنا هنعمل حلقة تانية عشان نجاوب على الأربع أسئلة الأخيرة اللي هما الخامس والسادس والسابع والثامن. السؤال الأول، ما هو علم الطاقة؟ نقدر نعتبر إن علم الطاقة ده هو فلسفة ظهرت في الفترة الأخيرة، نقدر نقول من حوالي تقريبا 10 ل 15 سنة. هي بدأت تنتشر في الوطن العربي، ليها تواجد موجود بشكل كبير دلوقتي في الوطن العربي من قبل كده. أو الأساس إن هي جاية من الشرق الأقصى، جاية من الهند، الصين، جاية من معتقدات وثنية بوذية هندوسية. الحقيقة المفروض إن هنا بنستخدمها كعلاج أساسي أو تكميلي لتحسين الأوضاع النفسية والسيئة للإنسان. يعني المكتئب والحزين والعصبي بنحسنه مزاجيا. في بعض الأحيان إن الفقير بيقدر إن هو يزود فلوسه، اللي مش متجوز بيقدر إن هو يتجوز. برضو ليها علاقة بترتيب أوضاع حاجتك في البيت. في نظرية كده اسمها الفونج تشي تقريبا، ودي مرتبطة بأن أنت تحط فين تلاجتك وبوتاجازك وإن إزاي أن أنت ترتب بيتك وكل الأشياء اللي موجودة والإكسسوارات اللي موجودة في بيتك. لأن هم بيقولوا أصحاب نظرية الطاقة أو الفونج تشي ان انت في مواد خام معينة زي الخشب ده بيزود الطاقة، في اوضاع معينة لاشياء معينة مش المفروض ان انت تحطها جنب بعض. يعني فكرة الحاجات اللي فيها بوتاجاز جنب الحاجات اللي فيها مية بيساعد الطاقة ان هي تنتشر اكتر وان هي تكون ايجابية اكتر. الموضوع ليه علاقة بحاجة المفروض انها في جسم الانسان اسمها الشكرات، والمفروض ان الشكرة دي هي المخزن أو المركز الأساسي اللي بيوزع طاقة في الجسم كله. والمفروض أن صاحبنا اللي هو بيعمل علاج بالطاقة هو المسؤول عن تحسين أداء الشكرات، فبالتالي أنت بتكون حالتك النفسية أفضل. وده يعني نقدر نعتبره المختصر المفيد، وده يعني كده ما ذكرناش كل تفاصيل الموضوع. السؤال الثاني، من أين يأتي علم الطاقة؟ اللي بيبحث في القصة دي يقدر يعرف إن هي فلسفة زي ما قلنا من شوية إنها جاية من الشرق الأقصى، ملهاش علاقة بالشرق الأوسط الحقيقة، وليس لها علاقة بالغرب. هي فلسفات وثنية وجاية معظمها من البوذية والهندوسية، وبيستخدمها المعتنقين أصلا للبوذية والهندوسية من زمان. منهم اللي بيعتبرها دين ومنهم اللي بيعتبرها علاج، والحقيقة ما كانش ليها أي علاقة بينا ولا كان ليها أي وجود عندنا.
الحقيقة من باب الشيء بالشيء يذكر إن في عندنا تفسير لحاجة مهمة جدا، وهي فكرة إن في الشرق الأقصى، يعني في الصين واليابان وبعض الدول اللي في شرق آسيا، ليه بياكلوا أي حاجة؟ ليه عندهم استعداد إن هم ياكلوا حشرات وكلاب وصراصير وفران وعرس وخفافيش والحاجات دي كلها؟ لأن هم عندهم اعتقاد إن كل شيء مخلوق أو كل شيء موجود بتتجلى فيه يعني قدر معين من الطاقة، ممكن تكون بالخير وممكن تكون بالشر. وهم شايفين ان هم عندهم يعني القوة، وخصوصا يعني اللي بيقدر يتحكم فيهم في الطاقة، ان هو يعمل بقى مسارات معينة للطاقة، الشر نحوله لخير والخير نستفيد بيه. فبالتالي احنا مش بنرفض اي مخلوق ومش بنرفض اي كائن ومش بنرفض اي حاجة، لان هو جزء من الطاقة الكلية اللي احنا بنعيش فيها. ده اعتقادهم اللي هم بيعتنقوه. السؤال الثالث: هل علم الطاقة يعتبر علم مزيف ولا علم حقيقي؟ وعشان نجاوب على السؤال ده لازم يكون عندنا معيار لتحديد ما هو العلم الحقيقي وما هو العلم غير الحقيقي. ومناهج البحث العلمي المعروفة زي المنهج التجريبي أو المنهج الوصفي أو المنهج الكلينيكي، لما احنا بنجيب علم الطاقة ده ونبدأ نقيسه على واحدة من مناهج البحث السابقة اللي أنا قلت على حضراتكم عليها دلوقتي، هنلاقي للأسف إن هو ليس له أي دلالات علمية. ده مش تحيز مني ضد العلم الطاقة، ولكن التجربة العملية بتقول كده. يعني هو مش تجريبي على سبيل المثال. بمعنى ايه مش تجريبي؟ يعني مفيش حاجة ملموسة، مفيش تجربة علمية، مفيش قياس معملي، مفيش تجارب اقدر ان انا اوصل من خلالها اشوف مدخلات واشوف مخرجات، فاقدر ان انا اقول ما قبل الموضوع او التجربة كان في ايه بالظبط، وما بعد التجربة ايه هو التحسن اللي حصل، فاقدر ان انا اقيس من خلاله حاجة زي كده. ليس لها اي تاريخ علمي يذكر، ليس لها أي معايير كلينيكية، بمعنى أن هي تستخدم استخدام علاجي، بما أن هي مرتبطة بالحالة المزاجية والنفسية والسلوكية للإنسان. هي دخلت نفسها في الجزء ده، فاحنا لازم نقيسها بالمقاييس العلمية بتاعت الصحة النفسية، وللأسف ليس لها أي وجود وليس لها أي قياس يسمح لها بالوجود كعلم أكاديمي أو كعلم له أصول العلم ما بين العلوم المعروفة للمتعلمين وللمشتغلين في هذا المجال. نضيف نقطة كمان مرتبطة بالجزئية اللي احنا كنا بنتكلم فيها دلوقتي، اللي هي القياس نفسه. بمعنى ان ماهية الطاقة، شكل الطاقة ما حدش يعرفه الحقيقة. بمعنى ان لما بنتكلم مع المشتغلين في هذا العلم بيردوا علينا بيقولوا لنا ان انت الكهرباء ما هي طاقة غير مرئية، الموبايل او الراديو او اللاسلكي هي كلها انواع من الطاقات الغير مرئية. ده كلام سليم. هي فعلا في الاخر الموبايل اللي انا بتكلم فيه ده هو مش متوصل باي حاجة، فهو في ذبذبات معينة او اشارات معينة بتدخل فيه وبتخرج منه. بس الفرق ببساطة ان دي يمكن قياسها. يعني انا اقدر اقول ان الكهرباء دي كام وات، اقدر اقول كام فولت، اقدر ان انا الاقي ليها وحدة قياس. ولكن الطاقة الروحية او النفسية اللي داخل فيها علماء العلم الطاقة مفيش حاجة ملموسة ممسوكة واضحة. ولهذا السبب فبقول هو ليس علم تجريبي. أنا مش قادر إن أنا ألاقي مسكة ليه، مش قادر إن أنا ألاقي، وده مش أنا لوحدي، ده كل الناس الحقيقة، يعني حتى المشتغلين فيه. طيب أنا النهاردة لو أنا رحت على سبيل المثال لحد من المعالجين بالطاقة، يقدر يقيس يقول لي أنا كام كيلو طاقة، أنا كام فولت طاقة، ويقدر يقول لي انت هتتحسن بمعدل كام. يعني انا لما بروح لحد مشتغل في علم التغذية على سبيل المثال، انا وزني 100 كيلو هيوصلني ل 90 كيلو. في قياس. السؤال الرابع: هل الطاقة أداة علاج؟ الحقيقة ان اجابة السؤال ده مش انا اللي جاوبتها او مش انا اللي هجاوبها، ولكن الحقيقة انا طرحت السؤال ده على مجموعة كبيرة جدا جدا من الناس عندي على الصفحة الشخصية بتاعتي، وهل سألتهم هل أنتم مقتنعين بالعلم الطاقة؟ فالإجابة كانت ناس كتير قالت لي احنا فعلا مقتنعين بعلم الطاقة. فسألت السؤال اللي بعده: طيب كم واحد استخدم يعني جلسات الطاقة أو علم الطاقة في الموضوع؟ لقيت إن نص المجموعة الأولانية اختفى من المشهد، والنص التاني قالوا لي احنا استخدمناها. فسألت المجموعة اللي جاوبت: طيب كم واحد شاف تحسن بعد الموضوع؟ لقيت ان نص المجموعة الاخيرة وصل بقى للربع دلوقتي، وقالوا لي
احنا يعني في ناس قالت ان احنا شفنا بعض التحسن البسيط، لكن الغالبية العظمى قالت ما كانش فيه اي حاجة وما كانش فيه اي طاقة حسينا بان هي اتحسنت او اتطورت او اي حاجة بهذا الشكل. فالحقيقة ما اقدرش اني اعتبره علاج بشكل واضح وصريح، ولا اقدر ان انا اعتبر ان الموضوع ده حاجة ينفع ان انا اروج ليها كعلاج لا تكميلي ولا اساسي. فوجب التنويه الحقيقة في الجزئية دي. عشان الحلقة ما تكونش طويلة على حضراتكم، فاحنا جاوبنا على 4 أسئلة من الموضوع، وفي الجزء الثاني إن شاء الله هنجاوب على ال4 أسئلة الباقيين. أفكر حضراتكم بال4 أسئلة الباقية عشان لما تشرفونا بمشاهدة الجزء الثاني إن شاء الله. السؤال كان الخامس: هل هو فرع من فروع علم النفس أو الطب النفسي؟ والسؤال السادس: من هم المشتغلين بهذا التخصص وأين تعلموا هذا العلم؟ والسؤال السابع: ما هو موقف الدين من علم الطاقة؟ والسؤال الثامن: هل في شيء اسمه العلاج بالوهم؟ هل هو موجود ولا غير موجود؟ ده هنتكلم فيه في الحلقة القادمة بإذن الله. انتظرونا في الجزء الثاني عشان نكمل الموضوع، وبإذن الله إن شاء الله يكون الموضوع مفيد. شوف حضراتكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.